انا من ضمن هاد الناس، هاد المجموعة اللي وقع لهم هاد السقوط ديال هاد العمارة هادي، وهاد الكلام اللي قال هاد الولد انا متضامنه معاه، وكان وحده مع الكلمة ديالو اللي قال حتى هوايا، حتى انايا مشرده بحالي بحال هاد الناس. هاد المجموعه، عندي راجل عنده 80 سنة وانا مريضه، عندي la tension. اليوم قبيلة راه سقفت هنايا من كثرة الارهاق، واننا كنعسو هنا، كنجلسو غير هنايا. دابا كنطلبوا من السلطات المحلية انها دير معنا شي التفاته، دير معنا شي حل. حوايجنا باقي الفوق، انت كتشوف ما خرجنا لا بحوايج لا بهادي لا بديك، وما عرفناش شنو غادي، زعما حتى شي واحد ما جا عندنا، ما ازرونا ما طلعوا علينا، غير الجيران هما اللي مساندنا. حتى كاس ديال الماء هو الاخر كيجيبوا لنا غير الجيران. دابا فين هي هذيك الالتفاته ديال هاد الحكومة ولا هاد السلطات المغربية؟ والو والو. والله الا هادشي عرفتي من رمضان من 7 الصباح انا بابا كان عايش ناعس في الطبيب وفيه مرض cancer في المعدة والو، ودابا كي confiner واش نبقاو حنا في الزنقة؟ حشومه عليهم. الراجل مريض يبقى في الزنقة ناعس، خصو الراحة والدواء ديالو، الدواء كلشي الدواء ديالو، حوايجنا كلنا ولينا خارجين متشردين. بغينا حقنا، خصنا حقنا يبان، حشومه كلشي متشرد، 46 عائلة. نفس الهضرة اللي قالها جاري وبنتي وجارتي كنقولها حتى انا. حنا سيدي كنا في الخدمة ما علينا ما بينا، حتى جينا حتى كنلقاو ولادنا في الزنقة هي بحويجاتهم اللي لابسين. انا ولدي هو شاب جالس موسخ، وليداتنا موسخين كلشي. عندي راجل مريض عنده مرض cancer، خصو دواه، خصو يرتاح. فين غادي يرتاح في وسط الخيمة هكا وجالس هو؟ خصو راحته، خصو دواه، ماكلتو خصو، كنت كنطيبها له بانتظام، كنطيب له داكشي في الطويجن الطين. دابا فين غادي نطيب ليه؟ فين غادي ندير ليه؟ كي غادي هاد السيد رهقنا قبل ما يكون هاد الريب واخد الحومه كلها الطوموبيلات مكرفصنا بالمازوت ديالو، طحنا وليداتنا طاحوا سلقونا في la graisse. حنا غير شناهي ربي كيسترنا، ورغم هذاك الشيء كنهضر سكتنا، ولكن حتى توصل ان الديور ما ينهاروا، لا هذه لا يحمل شي واحد وعنده سيدي نفوذ، ما جايب لا مهندسين مختصين في هذا الشيء، حافر داك الشيء عشوائي، جايب autorisation 2013. فين هاد الرخصة تاع 2013؟ حنا في 2016. هادشي سيدي بزاف. حنا كنطالبوا بحقنا، كنا ساكنين كي كنا ساكنين بغينا السكن ديالنا، هادشي اللي كنطالبوا. وحنا يدنا مع يد صاحب الجلاله، حنا الله والله الوطن الملك، هادشي اللي عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. لا صافي ما بغاش، لا ما.